الله يخلي لي اياك يا جوده. شرفه. جوده، اسمع هالنكته. هاتي لشو. قال ثلاثة بدهم يسافروا بال train، قاموا شافوه لل train مشي. ليش عم تضحك؟ ما خلصت؟ لا. كملي كملي، عم بسمع. قام بعدين قرروا يوقفوا لل train، اجى اول واحد لبطوا لبطه قامت انكسرت اجره. وين شيطانك موتيني ضحك، موتيني ضحك، ولك شو هالنكته؟ اما خلصت؟ ما خلصت؟ فلا قدام يعني. كملي كملي حياتي انت. قام الثاني ضربه بوكس قامت انكسرت ايده. لعمى لعمى ما احلاها، لعمى بعيون عيون شيطانك على هالاسلوب ما احلاه بال knockout. اما خلصت؟ ليش عم تضحك؟ ما خلصت؟ كملي لكن كملي، عم بسمعك كملي. قام الثالث نط على ال train وكمشوا من داخونته هيك، قام ال train طوق طوط طوط طوط، قام قال له الثالث ما بتركك لحتى تموت. خلصت؟ موتيني من الضحك، الله يجوزك يا هالنكتة، الله يجوزك يا هالنكتة، خواطري لعبة خواطري بعد فيني. لعبة مين حكي لك اياها من هالنكتة؟ لعبة بتجنن، مينو مينو حكي لك اياها مينو؟ ما بتذكر، هيك وقت اللي كنت بالمدرسة. وقت اللي كنت بالمدرسة ما لعبة دموعي، لحظة لحظة، دموعي نزلوا من الضحك. جودة. عيونه. أنا حبلة شيء؟ ما بعرف، أنا ما حاسس بشيء، أنت حاسة بشيء؟ يعني ليش عم تسأليني إذا حبلة؟ ولا أنا حاسة بشيء، بس يعني لأنه أنت هيك ما عم تخليني أشتغل، افتكرت حالي حبلة. لا بتزعليني منك ها؟ ولك أنا لأني بحبك ما عم خليك تشتغلي، ما لأنك حبلة. الله يسامحك، فكرت حالي حبلة. جودة، أنا ما بدي إياك لا تشتغل ولا تتعب حالك، أنا رضيانة فيك هيك، كنت بتحبني ولا ما بتحبني؟ لا ولك ديبة، ولك أنا بدي إياكي بس تقتنعي. بقتنع ولا 60 عمري ما أقتنع، بس أنت دير بالك على صحتك. إيه؟ العمى بعيون عيونك العمى، ولك العمى بعيونك العمى، بدك تفقعيني انت، بدك تجننيني. اي اي كرهان حالي، كرهان حالي.